السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما ابتدي الفيديو بتاعنا متنسوش تصلوا على النبي وتحطوا اللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصلكوا اي فيديو جديد. يومنا بقى إيه النهارده؟ نقعد لكم كده عشان ايه نقول يومنا النهارده ان انا خارجه يا جماعه كده، بتمشى بقى في الشقه اشوف كل حاجه خلصت ولا لا. فلقيت بقى ايه، ان الصالة يعني والسفرة بايظين. بصوا، هما مش بايظين، هما الحاجات كلها فوق بعضيها، يعني انتوا اصلا ما تشوفوهاش من كمية التربكة والكلام ده. بصوا كل حاجة تضرب تاني، يعني انا الوقت لو حد دخل عليا نهاري كس شكلها هيبقى عامل ازاي معرفش. فقلت على طول يلا بينا نروح نعمل الصالة والسفرة، الصالون والسفرة يعني مع بعض. فالوقت نقول يلا بينا. اول حاجة بقى هخش عليها وهي البطاطس. طبعا زي ما انتوا شايفين كده قطعتها حلو وسبتها على النار تتسلق بقى عشان نعمل فطارنا الجميل اللذيذ الحلو بتاعي. وبعديها بقى هجيب طاسة كده زي ما انتوا شايفين، واوسع بقى خليط اللازانيا واخليه كده رايح جاي لحد ما تتظبط كده، بس نسويها كأنها ايه، فطيرة كده مظبوط. وركنها بقى على النار. وطبعا ده بقى البشاميل بتاع اللازانيا برضو عملناه. وهنا بقى زي ما انتوا شايفين اللون بيختلف، بتستوي حتة حتة، وايدينا برضو في البشاميل على نار هادية. هنا بقى زي ما انتوا شايفين كده البشاميل، بصوا حاسينه بيتنفخ. ما تقولوش لا، انا حاسه بصراحه بيتنفخ. وهنا بقى زي ما انتوا شايفين كده، ولا بصوا تحفه جدا لا يعلى عليه. في حته بقى بيضه كده هنسيبها لحد ما تستوي. كي اشيلها لقيتها انا رحت سبتها تاني وقلت لها استني بقى 5 دقايق. الله يخرب بيتي. وكده بقى زي ما انتوا شايفين كل حاجه بقت قشطه. عايز ايه؟ طبعا بس زي ما انتوا شايفين كده احمد كل شويه ينادي عليا، اقعد اقول له اسكت وهو ولا هنا. انا عايزه اظبط البتاع كده واشوفها، وطبعا اتقطعت مني بسبب ازعاج احمد. رحت بقى ايه كده يا جماعه، ما تاخدوش بالكم كانها مش موجوده خالص. هنا بقى ايه دخلت على طول على الصالون، مش عايزه افضل بقى ايه، فضلت رايحه جايه جايه رايحه رايحه جايه. يلا يا حبيبتي بقى ايه عشان نظبط كده الحاجات ونروقها. احمد بره، بره، بره. ويا جماعة بقى كده بشيل ازاي، هشيل كل حاجة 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 كده. هشيل بقى دي برضو في مكانه، وهشيل العلب وهظبط الركن وهظبط كل حاجة كده. شايفين يا جماعة؟ شايفين؟ هنا بقى كنت عمالة اظبط في الركن عشان كان مقلوب قوي كان مقلوب خالص. وهنا بقى الدقيق حطيته في مكانه وظبطت كل حاجة. هنا شلت العلبة في مكانها برضو في الركن، وشلت خضر علبة النوتيلا. وبعديها بقى ايه قلت هو انا افضل رايحة جاية كده مش هعمل حاجة ولا ايه. فروحت بقى ايه دخلت الكيس ده بتاع الطاسة يعني اللي بتاعت اللازانيا، ركنته كده. وهشيل برضو الديكور بتاع الترابيزة، وهشيل الشاحن برضو في مكانه. بقى كده بعد ما شلنا كل حاجة بقت قشطة. قلت بقى ايه يلا بينا على طول نروح نشوف ايه اللازانيا. طبعا بقى كده زي ما انتوا شايفين اللازانيا البطاطس على النار بتغلي، وسبتها برضو تغلي وتكمل غليان. وهنا بقى ايه طبعا زي ما انتوا شايفين كده اللازانيا لا يعلى عليها. وهنا بقى البشاميل كان تاني. وهنا بقى عملنا كمية مش عارفة بتاع اسمه ايه، مثلا العيش السوري. عملنا كمية عيش سوري بتاع اللازانيا. عملنا يعني كمية لازانيا كتيرة جدا، كانت حلوة وتحفة. وهنا بقى جبت تاني وابتديت بقى اشيل الصوص واشيل اي حاجة كده، اشيل اي حاجة مش عجباني بقضيها يعني مكانها. وبعديها بقى ايه قلت يلا بينا على طول يا بنتي عشان نشيل الصالون كرسي كرسي، ما تشيلوش كله مرة واحدة عشان ما تبقاش تربك عليه.
وحتى لو ما قتلتيش هما برضو مش بايظين قوي، ان احنا بنروق فيهم كل يوم. فايه بقى، شيلي حاجة حاجة كده وبعدين روحي اعمليها. فابتديت بقى حاجة حاجة كده لحد ما خلصتهم، وقولوا لي بقى احنا هنعمل كام كرسي في الكومنت. بصوا بقى، هنا بقى هبتدي انفض الشلتة كده حلو. وبقى هوريكم طريقتين، بس انا الطريقة اللي عجبتني في بتاعة الحتة الصفر يعني التانية دي ما عجبتنيش قوي، التانية حبيتها اكتر، كانت مظبوطة وحلوة. هوريكم الطريقة الاولى، حطيتها كده على الشلتة وبعدين بقى هسويها واظبطها وهرصها حلو. وطبعا يا جماعة زي ما انتوا شايفين كده بقى هحط كمان المخطط، هنفضها وبعدين احطها. بس قبل ما احطها بقى هعمل ايه، هنفضها الاول وبس كده. بعد ما نفضناها بقى هنرصها كده، وهنا بقى ابتديت بقى اشيلها. وهنا بقى هنعمل الطريقة التانية في الشلتة، بس على طول الاول ننفض كده الكرسي وننفض الشلتة يعني، ونوريكم طريقة عمل الشلتة يعني المرة التانية. المية دي حطيت فيها كده مسحوق، ماما يعني جايباه، حطيت منه نقطة كده يعني حبة حلوين، مش كتار قوي يعني، مش غرقي نص الشركة، لا حبة صغننين حطيتهم. وحطي بقى داوني لو عايزة وبس. انا بقى بس حطيت المسحوق ده بس. هنفض بقى كويس جدا الشلتة وارصها عادي جدا كأني مفيش مفرش، هنحطها من فوق. بعد ما ارصها بقى هجيب كده الحته الصفرا دي واسويها على الحته اللي هتبقى من بره، الحته اللي هتبقى من بره الفضي. فبقى ظبطتها كده على الحته الفضي وسويتها، وقلت يلا بينا على طول نظبطها بقى. فظبطتها كده، ابتديت اظبطها يعني وخليها حلوه جدا. وطبعا بقى يا جماعه كده زي ما انتوا شايفين الشلت والمخده تحفة، ظبطناهم وخليناهم تحفة جدا يعني. بصوا كمية حاجات لا يعلى عليها. رصت بقى المخدة وكده خلصنا اول كرسيين. هنخلص كل حاجة بسرعة كده وعلى طول. ظبطت الترياقة. وبصوا كده يا جماعة، شلت كل حاجة من على الكرسي ده عشان كان عليه حاجات كتير. بس يا بنت اسكتي، اطلع برا. وهنا بقى شلت المخدة وشلت الشلتة اسمها ايه، شلتة وشلت المخدة والحتة الصفراء. اطلع برا. وهنا بقى زي ما انتوا شايفين كده ابتديت اعمل الحاجات كلها حاجة. ظبطت كده فطورت الكرسي. وقولولي بقى لحد دلوقتي احنا عملنا كام كرسي. انا عارفه ان هي تبقى صعبه عليكم لان كل الكراسي مفروشه، فقولولي بقى لحد دلوقتي كده احنا عملنا كام كرسي، ولا عملنا الكرسي مع الكراسي كلها مع الكنبه. قولولي بقى عملنا كام كرسي في الكومنتات. هنفض بقى كده الشلتة واحطها عشان عجبتني الطريقة التانية، فقررت ان همشي على الطريقة التانية احلى. ليه بقى؟ عجبتني قوي وحسيتها مفرودة ومظبوطة وكل حاجة. فزي ما انتوا شايفين كده بقى هظبطها حلو ونفرشها، والحتة اللي بتبقى من برا يعني بتبقى الفضي، فعشان كده بقى ايه حطيتها كده وقلت هظبطها بقى على الحتة الفضي. بس كده زي ما انتوا شايفين سويناها بقى وظبطناها وخليناها على سنكة 10. وبعد بقى ما نخلصها نخش على طول على الكرسي اللي بعديها. استنى قبل ما نخلصها نجيب بقى المخدة وننفضها ونحطها برضو مكانها، ونجيب بقى الكرسي التاني نشيل المخدة ونشيل كل حاجة ونظبط كل حاجة وكل حاجة تبقى قشطة.
وهنا بقى احمد رايح جاي مش راضي يقعد في مكان ولا يوصل. رحت بس سبته قلت له امشي بقى، ده انت رخم قوي رزل يا رزل. فسبته. هنا بقى كان عايز النطارة، كان بيلعب بيها مش بتاعت اخوه. استأذن لا خدها من ورا. قلت له مش هتاخدها، روح سلم على الجمهور بقى. قال لكم حطوا لايك وشير وسبسكرايب، يعني قال لكم حطوا لايك وشير وسبسكرايب. لا وانا عملت في ماما بقى ناديت عليه، فراح دخل على طول يشوف يعني عايز ايه وكده. بعد كل المناهدة اللي هو قعد يتخانق معايا فيها دي، دخل على طول. قلت له احسن امشي بقى، ده انت عيل رخم، كل شويه يبوظ لي حاجه، يعمل لي حاجه، يعمل مصيبه اي حاجه. وبرضه جاي رايح جاي زي ما شايفين ما بيسكتش. سبته بقى، زهقت منه اقسم بالله، فرحت سبته بقى. قلت خليني انا في اللي بعمل، وسيبي مني، سيبك مني. هنا بقى برضو قفشت الحته الصفرا، قلت برضو اعملها زي ايه، زي التانيين يعني. وهنا بقى ايه فضلت اظبطها وسويتها على قد الكرسي يعني. وهو بقى ايه جايلي بالنضاره، قلت له طب امشي، يعني بعد ما ماما يعني نديت له خرج تاني، فجاي لبس النضاره، فقلت له خد ده يبيع. هو بقى بصوا زي ما انتوا شايفين كده مش قاعد ساكت. وهنا بقى هناخد بالمكنسه، لقيتها ما بتشفطش، قلت يا لهوي. انا عماله اعمل ومش حاسه بيها خالص. قلت طب البتاعه اللي ما بتشفطش، البتاعه زي ما هي فيها تراب ومش نظيفه. ففضلت اعمل وهي برضو ما بتشفطش. طب قلت اعمل ايه بقى انا؟ رحت بقى ايه قفلت كده يعني، وقلت طب ثانيه لما نشوفها مالها. لقيتها مسدودة، فرحت بقى ايه قلت خلاص هننضفها ونرجع لكم. بعد بقى ما خدت بالمكنسة شلتها مكانها، قلت يلا بينا على طول نقفل. هنا بقى كنت بظبط الطرحة عشان بايظة خالص. وهنا بقى بعد ما ظبطت الطرحة كده ويلا بينا على طول نفرش الحاجات. فرشت بقى كده الكبرتة، وافرش الكبرتة التانية. بصوا تحفة، كل حاجة تحفة. ابتديت بقى اسويها كده وكل حاجة بقت قشطة ولا يعلى عليها. وهنا بقى ايه رحت عصرت الشرشوبة وقلت يلا بينا على طول نمسح حوالين الصالون والسفرة، وامسح الكراسي وامسح بقى كده كل حاجة. معلش يا جماعة مش عارفة فين الفيديو بتاع الكنبة، فاحنا برضو عملناها زي الكراسي يعني، ظبطناها وشلنا الحتة، وفضلت اخنق في احمد علشان يجي يعملها معايا. وهنا بقى يا جماعة لما كانت المكنسة بايظة يعني وكده، فانا قعدت احارب فيها وفي الاخر ما اشتغلتش. فقلت البتاع باظت ولا ايه؟ يا لهوي يا لهوي يا لهوي. شلت البتاع بقى وقربت يعني، شفت في ايديا لقيته خفيف جدا، البتاع مسدودة. فقلت لهم يعني الحلقة بتاعي متعملش مسدودة، فقلت لهم يعني نضفوها وكده واشوفوا ما بتشفطش حتى ما بوظتليش الطرحة. فقلت لهم يعني وكده تعالوا طيب اعملوها. فلقيتها مسدودة خالص، قلت طب تعالوا نشوفها كده. لقيتها بقى يا لهوي يا لهوي يا لهوي، الحقوني انا مسدودة انا مسدودة. سبتها بقى على سدتها دي، وبعديها بقى رحت على طول اشوف ورايا. ويا جماعة بعد ما خلصنا وفرشنا بقى ايه بتاع، وانا هنا قاعدة وما بعملش حاجة. انا ما بعملش حاجة.
قاعدة بس كده رايحة جاية جاية رايحة. وانا بقى فضلت اتكلم معاكم كتير قوي، وبصوا مش عارفة اعمل ايه. خلينا قاعدين. ويا بنت انت وهي روقي قومي، انا اللي بقول يلا كده خليكي شاطرة وقومي روقي. شوفي الكنبة اهو، فيديو الكنبة كي. هنا بقى ابتديت اشيل الكنبة وتتفاشل كده الحتة الصفراء. يا جماعة كده بتطلع جدا. فبقى شلت الشلت، شلت كل حاجة. انا ما كنتش شايفة نفسي اصلا. انتوا شايفيني يا جماعة؟ انا مش باينة. انا لو قعدت مش هبان خالص كمان. يلهوي، هقعد اوريكم ان انا مش هبان. ثانية واحدة. شلت كده كل حاجة بقى. بصوا باينة باينة. كنت مفكرة اني مش هبان وانا هفضل قاعدة، فرحت بقى على طول نفضت وظبطت وعملت. واحمد برضو كالعادة خارج داخل عمال يرخم عليا ومش قاعد ساكت، وانا عمالة اقول يا ابني بقى ساكت انت ما بتقعدش. فبقى ايه سبته كده وعمالة اروق واخلص واشوف اللي ورايا عشان اكنس بيدك وشه ما انتش عارف مين هيخش. ففضلت بقى كده اعمل فيها واحمد دخل، قلت له احسن امشي. فضلت بقى انفض الشلت بعد ما رصيت كل حاجة يعني. هرص شلتة جيب بقى الشلتة دي كده وانفضها. بس يلا حبيبتي على مكانك بسرعة بسرعة بسرعة. القطر هيفوتك باين كده. ودي برضو حطيتها مكانها. كل حاجة دخلت مكانها، مفيش حاجة ما دخلتش، كل حاجة في مكانها كده راحت. جيب بقى الحتة الصفرا وفضلت اندى على احمد واتخانق واقول له يا ابني يلا مش عارفة اعملها. يا ابني تعالى بقى ده انت رخم. واقول له احمد تعالى خد معلش انا انت الكبير. يلا بقى تعالى يلا عشان ايه نفرش الكبير ده وكده. استيان الحتة الصفرا وكده. فاحمد يجي يرضى؟ لا طبعا، هيفضل على عناد. وقال لي لا اما اخلص اللي في ايدي. قلت له طب يلا يا ابني الفيديو بقى، يلا يا حبيبي. لحد بقى ما جه وتمت العملية بنجاح. قلت له انت بس تسيبيها معايا شفت. قال لي بقى ده كله علشان دي؟ طب ما عرفتش تعملها مع نفسك ليه؟ قلت له ما عرفتش فعشان كده اديت عليه. وهو بقى يا جدعان يا لهوي هو بوظ البتاع ماشي. ده انا هقتل هنا بقى كده. هظبط دي وهظبط بقى دي برضو، وهحط كل حاجة كل حاجة، مش هسيب اي حاجة. هنا بقى برضو نفض الشلتة دي والشلتة التانية، ما باين عليهم اصلا مخطتين. وهنا بقى ايه رحت عصرت القماشة ومسحت بقى ايه ترابيزة الراوتر بتاع النت يعني، وفرشت المفرش تحته. وبعدها بقى رجعت الراوتر تاني مكان. وهمسح بقى ترابيزة الصالة. بس الصالون بقى كده مسحتها وخليتها تحفة، حاجة كده فاخر من الآخر. وهنا بقى ايه ابتديت ألم الكبرتة ونفضهم بقى ونرجع لكم. بعد بقى ما نفضناها والمكنسة البايظة وكل حاجة، رحنا بقى ايه نشوف الفراخ كده وهي على النار. بصوا يا جماعة البطاطس اصلا الفراخ لوحدها حكاية مع رواية، حاجات كده تحفة. قلت بقى يلا بينا على طول نروح نعمل اللازانيا بقى كده زي ما انتوا شايفين. بنوزع الاول البشاميل اول طبقة خالص، بعدين بقى هنحط قطعة البشاميل. وهنا بقى لما تلاقوا حتة كده عريانة من السرفيز
هتحطوا يعني بصوا تقطعوا مثلا نص اللازانيا وتحطوها. هنا المقص كان مش نضيف، ويعني انا مش احنا مش فاضيين ان احنا نروح نغسل منه، فماما يعني قطعتها بايديها. والفراخ بقى يا جماعه حطينا طماطم وبصل وفلفل يتضربوا في الخلاط وكميه كده حاجات. بصوا انا نفسي مش عارفه، بس استنوا انا عارفاها. هنحط بتاع ده شويه ميه صغيرين في الخلاط، كمان هنحط طماطميتين 3 في الخلاط، وكمان بصله نقطعها 4 ونحطها، وفلفل بقى وتوابلك يا حلوه واديني، وفص الثوم بتاعك، ونتبلها بقى ايه كده ساعتين 3. الفراخ التانية مش الفراخ طريقة الفراخ يعني بتاعت اللازانيا، لا دي الفراخ التانية. وهنا بقى حطينا الحشوة بتاعت اللازانيا، وبعدين بقى حطينا كده اللازانياية، وبرضه لقينا حتة عريانة فروحنا ايه حطينا حتة يعني نص لازانياية كده، وفي كل رق بقى حتة بشر، كل رق حتة بشر. وكده بقى زي ما انتوا شايفين وزعنا البشاميل، وزعنا كده كل حاجة، كل حاجة بقت قشطة. هجيب بقى كده الزرفيس الصغير ده، وتعالوا اقول لكم بقى هنعمل ايه. نرجع دي ورا ونجيبها تاني بس بعد شوية. وهنا بقى هجيب يعني لازانيا هنحط فيها بشاميل طبعا زي ما انتوا شايفين. وهنجيب بقى الفراخ ونحط بقى بعد ما نوزع البشاميل كده على حتة اللازانيا، نحط بقى فراخ، وبعديها بقى هنلفها زي الشاورما كده، بس هي اسمها لازانيا. نحط كده خطيرة خطيرة، دي احسن لازانيا في الدنيا. كده بقى بصوا بقى كل حاجة تحفة. هنكور كور كور يا صبي، نحط كده مكانها، ونجيب بقى ايه لفة البتاع كده تاني، وكده كل حاجة تبقى قشطة. هحط برضو اسمها البتاع دي مش فاكرة اسمها يا لهوي. الحشوة هنحطها ونلف نلف نلف او ابرميها او لفيها يلا. وهنا بقى ابتدي الف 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 لحد ما نوصل لاخر اللفة. كده بقى ايه ابتديت بعد ما خلصتها كلها نحط البشاميل ونوزعه، علشان ده البشاميل بقى ايه اللي احنا على طول نخش على النار. انتوا شايفين كده من تحت الرق بتاعها تحفة جدا، اصلا عايزين تاكلوها وهي نية من حلاوتها. بس كده يا جماعة بقى خلصنا الصالون والسفرة، خلصنا كل حاجة. تعالوا بقى على طول اوريكم الصالون والسفرة عشان بجد لازم اوريها لكم. بصوا تحفة جدا، ده الحاجات بقت خطيرة. ما تنسوش بقى اللايك. بصوا بقى تحفتها، تحفة الحاجات اصلا مخلية اصلا المنظر خطير. شكل الصالة بقت تحفة، الصالون بقى تحفة. وهنا بقى جهزنا الفطار بطيخ وجبنة وبيض طعمية بطاطس مسلوقة، وكمان حطينا الفول كل حاجة. وهنا بقى بيجو قاعد يفطر، وانا بقى هنا ابتديت افطر، وكلنا بقى ابتدينا. بجد والله يا جماعة اليوم كان مرهق جدا. فضلت بقى افطر وطعمية الفول طعمية يخلصوا بسرعة، ورانا حاجات قد كده. هنا بقى ابتديت اكل واشوف كل حاجة وراي. وهنا احمد بقى برضو عمال ياكل، وانا هو شغالين. ابتدى بقى يعمل لنفسه ساندويتش بيض، السو خطير. بعد بقى ما خلصنا الاكل هنعمل البوتاجاز. ابتدي بقى ادعكه كده واخليه نضيف ويبقى على سنكة 10، وبعدين اجيب القماشة المبلولة، وبعدين نمسح، وبعدين ننشف.
بس قبل ده كله نعمل ايه بقى؟ ندعك البوتاجاز حلو. الصنفرة بقى كده نطفي حوالين العين والبوتاجاز كده نطفيه. وهنا بقى ايه ابتديت ادعكه كده وانضفه. نضفته بقى كده من كل ناحية ومن كل مكان زي ما انتم شايفين كده. هنعمل ايه بقى؟ هنحط بقى ايه الحاجات. هجيب القماشة المبلولة ونعمل، عشان لو فضلنا نلعب مش هنخلص. يلا حبيبتي. هننشف بقى بعد ما عملنا بالمبلولة، هننشف على طول. طبعا زي ما انتوا شايفين كده كل حاجة بقت قشطة. شفنا البوتاجاز ونص حديده وكل حاجة بقت حلوة وتحفة جدا. هنا بقى بصوا اللازانيا خطيرة. بصوا الملفوفة والمفرودة، الرئات بتاعتهم اصلا دي بقى احسن حاجة. بس كده يا جماعة بعد تعب وارهاق بس كده دي كانت نهاية الفيديو بتاعنا النهارده. متنسوش تحطوا لايك والشير والسبسكرايب للقناة عشان يوصلكوا اي فيديو جديد. ويا رب ما كنتش طولت عليكم النهارده في الفيديو بتاعنا. فانا بقى اقول لكم مع السلامة. انتظرونا بفيديو جديد. تحديات مالك، روتينات، روايات، فيديوهات تانية كتيرة، تحديات يعني وحاجات كتيرة كده هنعملها سوا. فاشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. بس قبل ما امشي متنسوش تكتبوا لي مالك بتحديات حلوة جدا اعملها. سلام باي، اشوفكم الفيديو الجاي.